مرحبا تلاميذتي الاعزاء. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا اننا نجاوبوا على واحد السلسله ديال التمارين صغيره مكونه من تمرينين في درس جيومتري دو كيلكو موليكول او هندسه بعض الجزيئات. اذا الطريقه المعتمده ان شاء الله غادي نحط لكم نص التمرين على شكل صوره، نتوما غادي ديروا بوز، غادي تكتبوا التمرين، عاد تواصلوا المشاهده ديال الفيديو ان شاء الله. دونك نخليكم مع التمرين الاول. Alors d'abord, on va la première question. La première question est combien de liaisons covalentes doit établir les atomes de ces éléments pour obtenir la structure en octet et en duel. Ça veut dire le nombre de liaisons covalentes اللي هما عدد الروابط التساهميه ديال جميع الذرات اللي كاينه في هذه الجزيئه. دونك اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هي لا فورمول بروت. لا فورمول بروت ديال هذه الجزيئه هذه. دونك لا فورمول بروت راه قالها لينا في البدايه ديال التمرين، قال لنا بلي هي C3H7Cl. دونك لا فورمول بروت هي C3H7Cl. دونك باش نعرفوا العدد ديال ليزون كوفالونت بور شاك اتوم خصنا نعرفوا شنو هما لي زاتوم اللي عندنا. دونك هنايا في هاد لا موليكول عندنا لو كاربون، l'hydrogène ou le chlore. Donc باش نديتيرمينيو لو نومبر دو ليزون كوفالونت دو شاك اتوم خصنا نعرفوا لو نيميرو اتوميك. دونك لا دوزيام étape c'est numéro atomique. Alors pour C, Z égale à 6. Pour H, Z égale à 1. Et pour Cl, Z égale à 17. Donc Z égale à 17. La troisième étape, c'est de déterminer la structure électronique. La structure électronique, ça veut dire توزيع ديال هاد الالكترونات على الطبقات الالكترونيه ديال كل ذره. دونك غادي نبداو بالكربون. دونك الكربون الزد ديالو كيساوي 6. دونك كما كنعرفوا ان لي كوش الكترونيك كاين ك ال ام اكسيتيرا. دونك كنعرفوا ك كتهز 2 الكترون، كنعرفوا ال كتهز 8 الكترون اي ام كتهز 8 الكترون. دونك فاش كنبدا التوزيع ديالي القاعده الاساسيه انني حتى نساتوري لا كوش الاولى عاد ندوز لا كوش الثانيه. دونك هنا الكربون عنده 6. الوغ ك غندير 2 الكترون، شحال غادي يشد لي؟ غادي يشد لي 4 الكترون. دونك مينون اون فا باسي على l'hydrogène ك. دونك عنده ان سول الكترون، دونك غناخذ غير واحد الكترون في لاكوش غتكون ك هي لاكوش اكسترن ديالو. دونك مينون غادي نباسيو Cl. Donc K, je vais saturer la couche K2. Alors L 8, ça veut dire 10 électrons, غادي يبقى ليا 7 électrons غادي نحطهم في la couche externe اللي هي M. قريت واحد القاعده في الدرس comment déterminer le nombre de liaisons le nombre de liaisons covalentes de chaque atome. Alors غنحطوا القاعده. donc N L c'est N max moins P. Alors, que N max voit le nombre maximal des électrons qui peut contenir la couche externe, et P voit le nombre d'électrons اللي كاين في هذيك la couche externe في هذه الحالة. Donc غادي نبدا بالكربون. الكربون N ديالو شنو كتساوي؟ دونك قلنا لو نومبر ماكسيمال. بعدا اول حاجه خصني نعرف فين هي لاكوش اكسترن. دونك كما كتشوفوا في الكربون لاكوش اكسترن هي اخر كوش فيها لي زالكترون صافي. دونك لاكوش اكسترن هنايا هي ال قلنا في البدايه ديال الاجابه على السؤال كو لاكوش ال كتهز 8 ديال الالكترونات، يعني لو نومبر ماكسيمال اللي تقدر تهزو هو 8 ديال الالكترونات ناقص بي اللي هو لو نومبر ديال الالكترون اللي فيها دابا. دونك لو نومبر ديال الالكترون اللي فيها هو 4. دونك 8 ناقص 4 كتساوي 4. دونك لو نومبر دو ليزون كوفالونت ديال الكربون هو 4، يعني الكربون غيدير 4 ديال ليزون. Maintenant on va passer au hydrogène. L'hydrogène, donc N ديالو غادي نشوفوا لا كوش اكسترن. دونك هي ك لو نومبر ماكسيمال اللي تقدر تهزو هو 2 ناقص شحال فيها اللي هو 1. الوغ l'hydrogène غادي يدير واحد لا ليزون كوفالونت. Maintenant on va passer au Cl.
Cl. Alors, NL, le nombre maximal de la couche externe, alors la couche externe il y a 1, donc le nombre maximal c'est 8, moins le nombre d'électrons de l'effet allié 7, égale 1. Alors, carbone va dire بعد les encopalons, l'hydrogène va dire وحده, le chlore va dire وحده. D'abord, la deuxième question. La deuxième question, c'est déterminer le nombre total NT d'électrons externes de la molécule, puis le nombre ND de doublés externes. Alors, on va dire la première partie de la question, il y a NT. Qu'est-ce que NT? NT est le nombre total des électrons de la molécule. Ça veut dire les électrons externes. يعني غنشدو كل اتوم ونعرفوا بعدا شحال عندنا من اتوم ونعرفوا شحال كاين من الكترون في لاكوش اكسترن دو شاك اتوم. غادي نبداو نخدموا. دونك اول اتوم عندنا هي الكربون كما شفنا في لا فورمول بغيت قبل كو الكربون عندنا 3 كربون في لا موليكول 3 alors 3 كربون fois le nombre d'électrons في لاكوش اكسترن اللي هو 4 بلس ندوزو لاتوم الثانيه دونك عندنا في لا فورمول بغيت عندنا 7 هيدروجين alors 7 fois le nombre d'électrons في la couche externe اللي هو 1 plus غادي نمشي للكلور عندنا ان سول كلور في la formule brute alors plus 1 fois le nombre d'électrons في la couche externe c'est 7 alors c'est 12 plus 7 plus 7 c'est 26 alors le nombre total si c'est 26 هنا في السؤال ما طلبش منا اننا نبينوا لو نومبر دو دوبلي اللي كاينين في هاد لا موليكول دونك الا طلب منك لو نومبر دو دوبلي يكفي انك تشد هاد لو نومبر دي زيليكترون تقسمو على جوج حيت كما كنعرفوا ان لو نومبر ان لو دوبلي الكترونيك il contient deux électrons alors الا كان عندنا 26 الكترون alors ça veut dire 13 doublés donc on a réussi à corriger la première partie. D'abord, la deuxième partie, il y a ND. Donc, comme on ND, c'est le nombre de doublés non linéaires. Les doublés libres. Maintenant, la relation que je dis, comment déterminer ND? Alors, ND, c'est P moins NL sur 2. P, c'est le nombre d'électrons qui sont dans la couche externe. و NL هو le nombre de doublés libres راح نحسبنا عفوا le nombre de doublés ولا de liaisons covalentes راح نحسبنا قبل sur 2 دونك غادي نبداو بالكربون دونك ND ديال الكربون شنو هي دونك غادي نشوفوا كنا ديجا الوغ نشوفوا بي بعدا ديال الكربون سي 4 الوغ 4 موان NL ديال الكربون ديجا حسبناها اللي هي 4 la première question, sur 2. Alors 4 moins 4 sur 2, c'est 0. D'abord, le deuxième atome. Alors, ND dial H. Donc, P dial l'hydrogène, c'est 1. Moins 1, c'est le nombre de liaisons covalentes. Sur 2, c'est 1. D'abord, ND ديال الكلور دونك الكلور شحال عندهم الكترون في لاكوش اكسترن هي 7 سور ديجا حسبنا ليه لو نومبر دو ليزون كوفالونت اللي كاينه هي 1 دونك سور 2 سي 3 الوغ راح نحسبنا لو ان دي بور لي 3 اتوم D'abord, on va la troisième question. La troisième question, qu'est-ce que c'est établir la représentation de Lewis des deux molécules correspondant à la formule brute. باش نجاوب على هذا السؤال هذا خاصنا ضروري نستحضروا هذوك الاجوبه اللي جاوبناهم في الاسئله اللي فاتوا. Ça veut dire خاصنا نستحضروا NL و ND pour chaque atome. كما لاحظتوا هنايا انه طلب منا اننا نخرجوا دو موليكول يعني هذيك لا فورمول بروت اللي كانت عندي في الاول اللي هي C3H7Cl نقدر نخرج منها deux représentations de Lewis. La représentation الاولى la représentation الثانيه. دونك باش نبدا ريبريزونتي la représentation de Lewis من احسن كنبدا بالاتوم دو كربون. الا لاحظتوا شحال عندنا من اتوم دو كربون عندنا 3 اتوم دو كربون دونك 1 2 3 دونك حنا عندنا NL ديال الكربون شحال هي يعني NL كيفورمي 4 ليزون كوفالون دونك 1
جوج ثلاثة أربعة دونك واحد جوج ثلاثة أربعة واحد جوج ثلاثة أربعة دونك الكربون كيفورمي 4 ليزون كوفالون. دابا غنمشي لا ريبريزونطاسيون الثانية حيت حنا عندنا دو ريبريزونطاسيون بعدا نبين لكم الفرق ما بين كل وحدة. دونك فوالا 4 ليزون بور شاك اتوم. الوغ غادي نمشيو دابا نحطو لا دوزيام اتوم. الدوزيام اتوم سي السائل. من الاحسن نحط السائل هو الاولاني باش تعرفوا الفرق حيت من بعد غادي تقراو واحد لو تيرم ديال الالكترو نيجاتيفيتي تما كنعرف شكون لاطوم اللي غادي نسبقها هي الاولى. دونك هنايا الا لاحظتوا السائل كاين غير واحد السائل دونك هو اللي غادي يفرق ليا ما بين لي دو ريبريزونطاسيون. دونك الا جينا وحطينا السائل هنايا دونك حطينا هنايا في البروميير كاربون. الاخوان الا حطيت السائل هنا ولا حطيته هنا راه بحال دونك هنا ولا هنا بحال دونك في لا ريبريزونطاسيون الاولى غادي نحط السائل هنايا. في لا ريبريزونطاسيون الثانيه غنحط السائل في الوسط هنا. قلنا بحال اللي حطينا هنا بحال اللي حطينا هنا. دونك غادي يكون عندنا دو فورم السائل في ليكستريميتي ولا السائل في الميليو. دونك شنو بقى لينا دابا؟ بقى لينا نعمرو لي زاتوم ديدروجين. دونك غنحط واحد الهيدروجين هنا واحد الهيدروجين هنا واحد الهيدروجين هنا هيدروجين هنا. الوغ هكا كذلك لاطوم لا موليكول ولا لا ريبريزونطاسيون دو لويس الثانيه. دونك هنا هنا هنا. Voilà, donc on a formé deux représentations. الآن مازال ما كملناش لا ريبريزونطاسيون دو لويس باسكو اللي كيفرق لا ريبريزونطاسيون دو لويس على لا فورمول ديفلوبي ولا سيمي ديفلوبي ولا كرام هو لا بريزونس ديال لي دوبلي ليبر. دونك لا ريبريزونطاسيون دو لويس هي الوحده اللي كنديرو فيها لي دوبلي ليبر. دونك فوالا هنا الكربون ما عندوش دوبلي ليبر، الهيدروجين ما عندوش، الوغ الكلور عنده 3 دوبلي ليبر. دونك غادي يزيد 3 دوبلي ليبر ديال الكربون. الوغ لي 3 دوبلي ليبر ديال الكربون. دونك هنايا الفرق ما بين لي دو ريبريزونطاسيون دو لويس كو الكلور هنايا كاين في ليكستريميتي في البروميير كربون وهنايا كاين هنا. نجدد عاود انه الكلور الا درتو هنا ولا درتو هنا بحال. دونك الا درتو هنا كنعتبر ان هذا هو البروميير كربون، الا درتو هنايا كنعتبر هذا هو البروميير كربون. فوالا. Finalement, la quatrième question, écrire les deux formules semi-développées de ces deux molécules. Alors, pour déterminer les formules semi-développées, nous avons les formules ou les représentations de Lewis اللي درناهم في السؤال اللي فات. Donc, باش نعطيكم واحد الفرق ما بين une formule semi-développée و une formule développée. La formule semi-développée كنديروا فيها جميع لي ليزون كوفالونت صوف لي ليزون ديدروجين ما كنبينوهمش. اما في لا فورمول ديفلوبي كنديروا جميع لي ليزون كوفالونت. اما لي ليزون ليبر ما كنديروهمش نهائيا، كنديروهم غير في لا ريبريزونطاسيون دو لويس. كنهضر على لي ليزون ليبر. دونك غير لا ريبريزونطاسيون دو لويس اللي كندير فيها لي ليزون ليبر. اما في لي فورمول سوا ديفلوبي سوا سيمي ديفلوبي ما كنديرش فيهم. دونك باش ندوز من هاد لا ريبريزونطاسيون دو لويس لا فورمول سيمي ديفلوبي الوغ غادي نحيد لي ليزون ديدروجين اللي كاينين. دونك شنو غادي تكون عندي؟ غادي تكون عندي سي اش. دونك شحال عندي من هيدروجين هنا غنحيدهم. دونك غتبقى تكتب سي اش 2 هنا سي اش 2 هنا سي اش 3 وما ننساش لا ليزون ديال السي ال اللي كاينه هنا حيت قلنا غنديرو جميع لي ليزون صوف لي ليزون ليبر او ديدروجين اللي ما غاديش نديرو. دونك ما غاديش ندير هنا لي 3 ليزون ليبر ديال الكلور. دونك هذه هي لا فورمول سيمي ديفلوبي الاولى. غندوز لا فورمول سيمي ديفلوبي الثانيه. دونك عندي سي 3 هيدروجين الوغ سي اش 3 هنايا سي اش مي كاين واحد السائل هنايا الوغ هنا سي اش 3. الوغ هذه هي لا فورمول سيمي ديفلوبي الثانيه. الا لاحظتوا ما درناش فيهم ما مثلناش فيهم لي ليزون كوفالونت مع الهيدروجين. دونك الى هاد اللحظه كنكونوا سالينا التمرين. دونك غادي ندوزو للتمرين الثاني في السلسله. اذا السؤال الاول في التمرين الثاني كيقول énoncer la règle de l'octet et du duet pour la formation des molécules. Donc غادي نحاولوا نعطيو واحد énoncé ديال la règle جوج la règle du duet et l'octet. غنبداو بلا règle du duet. Donc les éléments du numéro atomique z inférieur ou égal à 5
proche de celui de l'hélium, He, adopte la structure électronique K2. يعني أي élément chimique qui est un tableau périodique, le numéro atomique Z inférieur à 5, ça veut dire égal à 1, 2, 3, 4 et 5, parce que n inférieur est égal, proche de celui de l'hélium. Alors, la structure électronique diallo proche يعني قريبه لهذيك ديال الهيليوم. الوغ الا كانت قريبه ليه وكان زد انفيريور او ايكال 5 دونك دائما لا ستركتور الكترونيك ستابل ديالو كتكون هي كالو. سافو دير الا كان عندنا ان اليمون مثلا ناخذ اليمون فيه لو نومبر ديليكترون عفوا لو نومبر زد انفيريور او ايكال 5 دائما لا ستركتور ستابل ديالو اللي غادي تفورما كتكون لا كوش اكسترن ديالها فيها دو زيليكترون. سيتادير انه الا بغينا نفورميو دي زيون ولا دي موليكول وكان لو نومبر اتوميك انفيريور او ايكال 5 كنطبقوا لا ريغل دو دوي. صافي دير لا كوش اكسترن غادي يكون فيها دو زيليكترون. صافي دونك دابا ندوزو لا ريغل دو لوكتي. لا ريغل دوكتي كتطبق على جميع لي زاتوم اللي بقاو كما قلنا هنايا لي زوترو اتوم دو نيميرو اتوميك زد entre 5 et 18, ça veut dire 5 jusqu'à 18. Adopte la structure électronique du ion Ne ou de l'argon Al. J'ai mis les éléments atomiques, les éléments qui sont 5 ou 18, il adopte l'arc. Alors ça veut dire, il y a des éléments fixes, 6 ولا 7 ولا 8 etc. دائما لا كوش اكسترن ديالو كتكون فيها 8 ديال الالكترون. Ça veut dire 8 électrons. Donc هذه la différence ما بين ديو واوكتي. داكشي علاش هذه اسمها ديو نسبة إلى 2 واوكتي نسبة إلى 8. دونك علاش حيت ديو كاين 2 الكترون في لاكوش اكسترن وهنايا كاين 8 الكترون في لاكوش اكسترن. دونك الهدف من هاد لاغاغل هو اننا نساتوريو لاكوش اكسترن وتكون فيها سوا 2 الكترون سوا 8 الكترون. والاكثر من هذا كتكون هاد لا ساتوراسيون بلا فورماسيون دي موليكول ولا دي زيون مونو اتوميك. D'abord, on va dire la deuxième question. La deuxième question, quand vous complétez le tableau suivant, on rappelle NL le nombre de liaisons covalentes, ND le nombre de doublés non néons. Là, là, هذا السؤال غادي نستعملوا دونك غادي نستعملوا فيه نفس لا ميثود اللي استعملناها في السؤال عفوا في التمرين الاول. دونك هنايا الطابلو فيه لا كونفيغوراسيون الكترونيك. لا كونفيغوراسيون الكترونيك ça veut dire la structure électronique. توزيع ديال الالكترونات على الطبقات. هنا NL le nombre de liaisons covalentes, ND le nombre de liaisons non liantes ou le modèle de Lewis. là لاحظتوا الطابلو جمع لنا تقريبا التمرين الاول كامل. دونك غادي نبداو. H2O elle contient 2 atomes d'hydrogène وواحد atome d'oxygène. دونك باش نبينوا لا كونفيغوراسيون الكترونيك خاصنا نعرفوا لو نيميرو اتوميك ولا Z donc ديال الهيدروجين ايكال 1. دونك باش نبينوا لا ستركتور الكترونيك alors K contient un seul électron K1. L'oxygène عنده Z égale à 8. Alors K2 donc L غادي يبقى لنا 6 électrons donc L6. Le chlore عنده 17 راه انديكي في l'exercice. alors الا كان le chlore عنده 17 alors غادي تكون K2 L8 M7. L'hydrogène place K égale donc K1 pour l'oxygène K2 L6. Alors d'abord on dit NL, c'est le nombre de liaisons covalentes. Donc قرينا القاعدة قبل. Donc NL égale à P à N max moins P. Donc pour l'hydrogène NL P c'est N max c'est 2 moins 1 c'est 1. Pour l'oxygène NL le nombre maximal c'est 8 moins 6 c'est 2 liaisons covalentes. Alors pour le chlore donc le chlore NL le nombre maximal c'est 8 moins 7 c'est 1. Donc une seule liaison. Pour l'hydrogène c'est déjà indiqué. Alors NL c'est 2 moins 1 égale à 1. Et il nous reste l'oxygène. Donc l'oxygène alors c'est NL égale le nombre maximal c'est 8 moins 6. Alors c'est 2 liaisons covalentes. Alors maintenant on a des deux autres. ND. Alors l'hydrogène
ND, c'est P moins NL sur 2. Alors, P moins NL sur 2. Donc, P pour l'hydrogène, c'est 1. Moins NL, c'est 1 sur 2 égale à 0. Pour O, donc ND, c'est P d'oxygène 6, moins NL d'oxygène, c'est 2 sur 2, alors 6 moins 2 sur 2, c'est 2. Alors, 2 liaisons libres. Maintenant, on passe à chlore. Au chlore, ND, CP, 7, moins 1 sur 2, c'est 3. L'hydrogène, déjà calculé, c'est NL, c'est 0. L'oxygène, déjà calculé, ND, c'est 2. Alors maintenant, on a déterminé NL et T pour toutes les atomes. Donc, je vais déterminer le modèle de Lewis ou schématiser le modèle de Lewis ديال H2O. Donc, H2O, كما عرفنا أن الهيدروجين كيدير واحد لا ليزون كوفالون، l'oxygène كيدير deux liaisons covalentes. هاد لي دو ليزون كوفالونت سواء تكونوا وحده دوبل ولا دو سامبل. كما قلنا قبيله انه كنشوف هذوك لي زاتوم اللي كاينين تما واش يقدروا يديروا دي ليزون دوبل. كما كتشوفوا هنا الهيدروجين كيدير واحد لا ليزون سامبل. دونك هاد لا فورمول انولي ولا هاد لا فورم انولي. دونك هنايا هاكا غيكون الاكسجين هاكا غيكون l'hydrogène. Donc غنحط واحد الاكسجين فوالا غادي يكون لاصق فيه واحد الهيدروجين كوم سا باسكو الهيدروجين كيدير واحد لا ليزون ها هي والاكسجين كيدير دو ليزون. غنمشي دابا لي ليزون ليبر. لي ليزون ليبر الهيدروجين كيدير ما كيديرش لي ليزون ليبر، الاكسجين كيدير دو. alors باش تكون وحده هنا. Donc هذه هي لا ريبريزونطاسيون دو لويس ديال H2O. Maintenant on va passer à la deuxième molécule, c'est ClOH. ClOH عندنا Cl عندنا O عندنا H. دونك غادي نبدا بالاكسجين. دونك كما قلنا قبيله دونك الاكسجين ما يقدرش يفورمي هنايا واحد لا ليزون دوبل، هذه لا ليزون سامبل. دونك الاكسجين ضروري ما يكون غادي يكون بحال هكا. دونك غتكون عنده واحد الهيدروجين هنايا باسكو الهيدروجين كيدير واحد لا ليزون وغيكون عنده ClN. Donc deux degrés libres parce que l'oxygène حسب لها le nombre de degrés libres ديالو لقيناهم جوج. قالينا دابا الكلور كيدير 3 liaisons. Donc غنحاول نديرها اون فورم لينيير. دونك H هنا و Cl هنا. دونك هما لي دو دوبلي ليبر ديال الاكسجين هما لي 3 دوبلي ليبر ديال الكلور. دونك الهيدروجين ما عندوش اوكين دوبلي. الوغ هنايا قدرت انني نبين لا ريبريزونطاسيون دو لويس ديال لي موليكول جوج. اعزائي التلاميذ وصلنا للنهايه ديال الفيديو. نتمنى الله انكم تكونوا استفدتوا شويه من هذا الشيء اللي قلناه قبل. دونك اللي شاف الفيديو يفعل الجرس ويدير سبسكرايب ويدير جيم، هذا الشيء فضلا وليس امرا. اللي بغى يساهم بالراي ديالو ولا يكتبوا لنا في الكومونتير سواء كان راي مع او ضد. ليسونسيال هو اننا نستافدوا. دونك يكتبوا لنا في الكومونتير. وشكرا الى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.